السلام عليكم ورحمة الله. من الفضائية الإريترية نقدم لكم نشرة الأخبار ونبدأها بأبرز العناوين. رؤساء إيطاليا وسريلانكا وعمان يهنئون بعيد الاستقلال. الاحتفال بعيد الاستقلال في إقليم جنوب البحر الأحمر. الاحتفال بعيد الاستقلال في الإقليم الجنوبي. عرقجي يؤكد لا اتفاق نووي مع مطلب أمريكا صفر تخصيب. كوريا الجنوبية تنفي إجراء محادثات واشنطن لسحب القوات الأمريكية. بريطانيا توقف مؤقتا صفقة جزر ساجوش مع موريشيوس. إلى التفاصيل. بعث رؤساء إيطاليا وسريلانكا وعمان ببرقية التهنئة لشعب وحكومة إريتريا بالذكرى 34 للاستقلال. وعرب رئيس جمهورية إيطاليا سيرجيو مارتيلي ورئيس جمهورية سريلانكا أنوار كوماري وسلطان عمان هيثم بن طارق ببرقية التهنئة عن تمنياتهم بدوام الصحة للرئيس سياس أفورقي والرخاء والنماء المستدام للشعب الإريتري. وأوضح الرؤساء الرغبة لتطوير علاقات بلدانهم مع إريتريا والعمل المشترك مع إريتريا في المحافل الإقليمية. وأشار رئيس إيطاليا سيرجيو مارتيلي إلى الفرص الجديدة القائمة للدفع بالعلاقات الإريترية الإيطالية في المجالين الثنائي والإقليمي، وأكد على العمل التعاوني لتحقيق الرغبة المشتركة لإحلال السلام والاستقرار والازدهار في منطقة القرن الإفريقي. احتفل إقليم جنوب البحر الأحمر بحفاوة كبيرة بالذكرى 34 لاستقلال البلاد في حفل بهيج نظم على مستوى الإقليم في مدينة عصب صباح اليوم 23 من مايو. وقدمت في الحفل الذي حضره حاكم إقليم جنوب البحر الأحمر السفير محمد سعيد مانتاي وقائد القيادة الشرقية العميد أبراهام عندوم وسلطان الرحيت عبد القادر داود عرض المارشات العسكرية لوحدات الجيش الشعبي وقوات الدفاع والقوات البحرية والقوات الجوية والشرطة، وعرض للقوارب التي تقودها النساء وفعاليات فنية. وأوضح مسؤول لجنة الاحتفالات السيد محمد عيسى في الكلمة التي ألقاها إقامة الشعب حفلات ومؤادب في 30 إدارة ضاحية و115 قرية ليحتفل مع أفراد قوات الدفاع مشيدا بالجهات المساهمة. وأشار السفير محمد سعيد مانتاي إلى الفرص والتطلعات لتحقيق هذا اليوم الأغر وتضحيات، وقال أن الفرحة العارمة والسعادة في يوم الاستقلال تنبع من إدراك حجم الاستشهاد من أجل الحصول عليه. وذكر بذل الجهود خلال السنوات الماضية من الاستقلال لضمان حصول الشعب للخدمات الاجتماعية الأساسية في الإقليم عامة ومياه الشرب الصالحة والتعليم والصحة والمواصلات خاصة، موضحا بأن التقدم المحرز يمهد لأساس المتين لمستقبل أفضل. في غضون ذلك افتتحت برامج احتفالية بعد انتهاء الاحتفال الرسمي بعيد الاستقلال تستمر حتى يوم تحرير مدينة عصب في 26 من مايو الجاري. من جهة أخرى احتفل سكان مدينة عصب بالذكرى 34 للاستقلال بإقامة الحفلات الشعبية. وذكر المشاركون أن الشعب الإريتري في الداخل والمهجر يحتفل بال24 من مايو لكونه يوم تحقيق الحرية والكرامة، وأن الحفلات الشعبية المنظمة السنوية أصبحت ذات أهمية متزايدة. احتفل الإقليم الجنوبي يوم 22 من مايو بعيد الاستقلال. وشهد الحفل المنظم في استاد منظفرة بحضور مسؤولي الحكومة والجو وحشد كبير من المواطنين فعاليات فنية تعكس معنى الحرية والثمن المدفوع من أجلها. وقال حاكم الإقليم الجنوبي السيد هبتاب تسفاتين أن شعب إريتريا حصل على استقلاله وسيادته بفضل وحدته وصموده. وذكر بأن نهجنا هو إرساء العدالة الاجتماعية المستدامة، مضيفا أن البرنامج التي يتم تنفيذها توسع الفرص أمام المواطنين لتوسيع الخدمات الاجتماعية في مختلف أنحاء البلاد سيتم تعزيزها. وقال رئيس لجنة تنسيق الاحتفالات في الإقليم السيد أبراهام يوهانس أن الاستعدادات جرت على مستوى الإقليم منذ 15 من مايو للاحتفال بمناشط ثقافية وفنية مختلفة. وشكر المؤسسات الحكومية والجبهات والاتحادات الوطنية على مشاركتها في الاحتفال بهذه الحفاوة. تميز الاحتفال بالرقصات التراثية والأغاني بمختلف اللغات والدراما
الموسيقية. يحتفل مواطنو الإقليم الأوسط بالذكرى 34 للاستقلال بإقامة خيام جماعية في مختلف إدارات المديريات منذ الشهر 18 من مايو الجاري تحت شعار خط نادر عن المنيع. أقيمت اليوم الخيام الشعبية في مديريات قزاباندة 4 أسمرة قجرت وأخرية وقدايف وأباشاول بمحتويات ثقافية وعروض فنية. وفي كلماتهم خلال الحفلات أوضح مدراء المديريات أن الخيام الشعبية هي رمز للتناغم والوحدة الإريترية، وأن التأثير الذي تحدثه على الأجيال الجديدة أضحى شيئا ملموسا، وأنه يجب أن يحظى باهتمام خاص من عام إلى آخر. وقال المشاركون أن مشاركة الأجيال الجديدة تصهر قوتها الموروثة، حيث أن أعيادنا الوطنية هي أساس هويتنا وصمودنا وتعبر عن قيمنا وتناغمنا في الوحدة الوطنية. كما شارك في الخيام الشعبية الفرق الفنية الجنوب أفريقية التي حضرت البلاد بالاحتفال بالذكرى 34 التي تعتبر المشاركة الثانية لها ضمن مشاركة المجتمعات في الأعياد الوطنية التي تتعلق بالهوية. ويعرف أن إقامة حفلات الخيام الشعبية في مديريات باراديزو ومايتمناي وصصرات وترافولو وعداق حموس ووسط المدينة منذ 18 من مايو الجاري. ونظمت فعاليات احتفالية بنصب ما مجموعهم 152 خيمة شعبية في الإقليم الأوسط، والتي ستعقد حتى 24 من مايو على التوالي. وستعقد بقية المناطق الريفية التابعة للإقليم الاحتفالات الشعبية قضاء 24 من مايو. احتفلت السفارة الإريترية في الأمم المتحدة في نيويورك بذكرى 34 للاستقلال. شارك في الحفل المنظم يوم 21 من مايو كبار المسؤولين في الأمم المتحدة وممثلي الدول في المنظمة والإريتريون المهتمون النشطون في مؤسسات المنظمة وأصدقاء إريتريا والصحفيون وأعضاء وسائل التواصل الاجتماعي. اشتمل الحفل على برامج تعريفية بإريتريا والإريتريين وثقافة وتراث وتاريخ وهوية وقيم إريتريا. نظم في مدينة كرن يوم أمس عرض كرنفال بمناسبة أعياد الاستقلال. وافتتح عرض الكرنفال الذي جاب شوارع كرن الرئيسية حاكم إقليم عنسف السفير عبد الله موسى، وقدمت فيه عروض ل8 إدارات ضاحية. وإلى جانب البرامج الذي يمثل الأزياء والرقصات التقليدية للقوميات، تحول كرنفال عروض ثقافية في الشعر والدراما والأغاني وعروض للمصانع الموجودة في مدينة كرن في مجالي الصحة والزراعة. وأشاد المتابعون بالعروض المقدمة قائلين أن العرض الكرنفالي يعكس صورتنا واتجاه مسيرتنا ويعزز وحدتنا ويضيف المزيد من الإشراق إلى احتفالاتنا بيوم الاستقلال. احتفل الإريتريون في المهجر بأعياد الاستقلال تحت شعار خطى نادر عن المنيع بالتعاون مع الجاليات والسفارات في الرياض وجدة بالمملكة العربية السعودية والقاهرة. وألقى رئيس الجالية الإريترية في الرياض يوم أمس 22 من مايو الجاري كلمة عن معنى الاستقلال والاحتفالات التي تقام بتقديم طلاب مدرسة الجالية الإريترية الدولية في الرياض مختلف العروض الثقافية والوطنية. وهنأت القائمة بعمل السفارة الإريترية في المملكة العربية السعودية السيدة ويني قرزقهير الشعب الإريتري بأكمله وقوات دفاعه الباسلة على خطاهم السياسية المبني على الرؤية الواضحة وتنظيم الكفو والقيادة الاستراتيجية. وتم تكريم الفائزين ببطولة كرة القدم التي نظمت بمناسبة يوم الاستقلال 34 خلال هذا الحفل الذي قدم فيه فرع الاتحاد الوطني للمرأة الإريترية في الرياض عروض الأدوات الثقافية العتيقة وعروض للأزياء التقليدية للشباب والكبار. وقامت الجالية الإريترية بجدة وضواحيها فعالية مماثلة يومي 21 و22 من مايو الجاري حضرها جميع أعضائها في مختلف الأعمار والجنسين حسب ما جاء في الأنباء الواردة من هناك. وحضر الحفل القنصل العام في جدة السيد عبد الرحمن عثمان ورئيس الجالية السيد عبد القادر مالك. وفي غضون ذلك قيم احتفال في 21 من مايو بالتعاون مع الجالية الإريترية في القاهرة وسفارة إريتريا في مصر. وذكر القائم بأعمال السفارة الإريترية السيد أمان عبد الواسع في كلمته التي ألقاها في الحفل الذي شمل الفعاليات التي حضرها عدد كبير من المواطنين، ذكرهم بضرورة المشاركة الفاعلة في القيام بمسؤولياتهم المرحلية.
أفاد قسم الخدمات الاجتماعية في إقليم عنسبة تحقيق نتائج مرضية لإيصال الخدمات الاجتماعية الأساسية عامة والصحة والتعليم والنقل والاتصالات خاصة في سنوات الاستقلال. وذكر المدير العام لقسم الخدمات الاجتماعية العقيد سباسيان قرماي أن خدمات الصحة التي كانت مقتصرة على 7 مراكز في كرن وحقات وعلاب رعد بداية الاستقلال بلغت حاليا حوالي 39 مؤسسة صحية بزيادة حوالي 360%. وقال أن المؤسسات الصحية التي حدثت فرقا كبيرا في توسيع وجودة الخدمات الصحية تضم مستشفى إقليمي مرجعي 1 و3 مستشفيات عمومية و5 مراكز صحية و29 عيادة. وحول خدمات النقل أوضح وجوه حافلات حارات تعمل من كرن إلى مديريات قلب وهابورو وحلحل وحمل مالو وأصماط. وقال أنه على الرغم من تضاريس الإقليم الصعبة إلا أن هنالك جهود جادة تبذل لتوسيعها وتطويرها بالتعاون الشعبي والمؤسسات الحكومية. وذكر بأن توسيع خدمات الكهرباء والهاتف في جميع أنحاء الإقليم يجرى على قدم وساق. وأشار العقيد سباسيان قرماي إلى دور تجميع القرى في تقديم الخدمات الاجتماعية مضيفا بأنه تبذل الجهود بالتعاون مع كافة الجهات المعنية لإنجاحها. الأخبار العالمية بعد فاصل قصير، تفضلوا بالبقاء معنا. في تأكيد جديد بالموقف الإيراني بشأن مفاوضات البرنامج النووي، أعلن وزير الخارجية الإيراني عباس عراقجي أن بلاده لن تقبل بأي اتفاق نووي إذا أصرت الولايات المتحدة على مطلب التخصيب الصفري لليورانيوم. وأكد عراقجي أنه حال إصرار أمريكا على التخصيب الصفري لليورانيوم لن يكون هنالك اتفاق، مشددا على أنه حان الوقت لاتخاذ القرار. وتطالب الولايات المتحدة أن توقف الحكومة الإيرانية بشكل كامل تخصيب اليورانيوم، والذي تنظر إليه واشنطن بوصفه إجراء ضروري لمنع تطوير الأسلحة النووية بشكل دائم. وترفض طهران هذا الطلب لكنها صارت استعدادها لفرض قيود على البرنامج النووي مرة أخرى والسماح بفرض ضوابط أكثر صرامة. قالت وزارة الدفاع الكورية الجنوبية أنها لم تجري أي مناقشات مع وزارة الدفاع الأمريكية البنتاغون بشأن إمكانية سحب أو تقليص حجم القوات الأمريكية المتمركزة في كوريا الجنوبية. وجاء هذا التعليق بعد تقرير الصحيفة وول ستريت جورنال ذكر أن الولايات المتحدة تدرس سحب نحو 4500 جندي من كوريا الجنوبية ونقلهم إلى مواقع أخرى في منطقة المحيطين الهندي والهادي بما في ذلك جزيرة غوام الأمريكية. وتنشر واشنطن منذ مدة طويلة نحو 28 ألف جندي في كوريا الجنوبية للمساعدة في حمايتها من كوريا الشمالية المسلحة نوويا. والعام الماضي وقع الحليفان اتفاقية جديدة مدتها 5 سنوات بشأن تقاسم كلفة تمركز القوات الأمريكية في كوريا الجنوبية، حيث وافق سول على زيادة مساهمتها بنسبة 8.3% إلى 1.1 مليار دولار بحلول العام 2026. منعت محكمة بريطانية الحكومة البريطانية من إبرام اتفاق مع موريشيوس بشأن جزر شاجوس، والذي يشمل مستقبل قاعدة دوغو غارسيا العسكرية البريطانية الأمريكية، وذلك بموجب أمر قضائي أصدره قاضي المحكمة العليا. وأصدر محامون يمثلون مواطنا بريطانيا ولد في جزر شاجوش أمرا قضائيا مؤقتا لتأجيل التوقيع الرسمي على معاهدة تهدف إلى تأمين مستقبل قاعدة دوغو غارسيا ذات الجوية ذات الأهمية الاستراتيجية بين الولايات المتحدة والمملكة المتحدة. وموجب الاتفاق كانت بريطانيا ستحتفظ بالسيطرة على القاعدة لمدة 99 عاما. وقدرت التقارير الإعلامية تكلفة الاتفاق بنحو 9 مليارات جنيه استرليني. وستسمح الصفقة التي تم الإعلان عن تفاصيلها لأول مرة في أكتوبر لبريطانيا بالاحتفاظ بالسيطرة على القاعدة الجوية في دياغو غارسيا، أكبر جزيرة في الأرخبيل في المحيط الهندي، بموجب عقد إيجار مدته 99 عاما. تبرز صور وتحليلات جديدة للأقمار الاصطناعية أن الغابات الاستوائية في العالم التي توفر حاجزا أساسيا ضد تغيير المناخ اختفت بشكل أسرع من أي وقت مضى في العام الماضي جراء عمليات الإزالة المتعمدة، وخصوصا
الحرائق. وقدر الباحثون بناء على التحليلات 67,000 كيلومتر مربع من هذه الغابات القديمة البكر قد فقدت في العام 2024، وهي مساحة تعادل تقريبا مساحة جمهورية إيرلندا أو 18 ملعب كرة قدم في الدقيقة. وكانت الحرائق لأول مرة هي السبب الرئيسي في فقدان الغابات، متجاوزة عملية إزالة الأراضي الزراعية، حيث عانت غابات الأمازون بشكل خاص من الحرائق وسط الجفاف القياسي. تذكير بالعناوين مرة أخرى. رؤساء إيطاليا وسريلانكا وعمان يهنئون بعيد الاستقلال. الاحتفال بعيد الاستقلال في إقليم جنوب البحر الأحمر. الاحتفال بعيد الاستقلال في الإقليم الجنوبي. عراقجي يؤكد لا اتفاق نووي مع مطلب أمريكا صفر تخصيب. كوريا الجنوبية في إجراء محادثات مع واشنطن لسحب القوات الأمريكية. بريطانيا توقف مؤقتا صفقة جزر ساغوش مع موريشيوس. وصلنا إلى ختام النشرة التي قدمناها لكم من الفضائية الإريترية. إلى اللقاء.